سجل عندك ابن الواتساب، الأسود تبقى أسود والكلاب تبقى كلاب. هبط المقنع مرة ثانية. يا أخي كنا بالقمة بس الفروخ بس تقمز. اسمع لك ابن الواتساب، ابن الواتساب لا تحكي من ورا النسوان. سيخوز زلمة وتعال قابل الزلم. الخضوع ما يجيب موت، الخضوع تجيبه انت والحكم. كان وين الحكم اذا انت رافع موت وتقول المقنع عنده خضوع؟ يا خضوع ابن الخايس، اطقك بالنعال ببلاعة العار. اذا ارجع للواتساب لا وحق جلالة الله اشرتكم من البداية للنهاية، والماضي يشهد لنا. لا عمي صاروا الحدث الطب يم النسوان، المقنع عنده خضوع اليوم خضع. هو انا معتزل من امك كانت تلبس اخضر بعرسها ابن الخايس.